السلام عليكم، مرحبا بكم في école des beaux-arts، مرحبا بكم في l'atelier تاع design graphique. Design graphique اللي هو صوره وكلمه وحنا نرجعوهم message. صح، انا هذا العام راني ندير ال thème تاعي للجرافيتي، ولكن نحوس ندخل ال graffiti في design graphique وراني بالي.